بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين. صباح الخير عليكم أخواتي الكريمات، مرحبا بكم. هاد النهار جبت لكم فيديو ماشي تعليمي، ولكن باش تشوفوا بلوزة راها واجدة. بزاف أخوات راهم يتواصلوا معايا على الواتساب باغيين بلايز واجدين، سواء محلات location ولا عروسة ولا. راني درت لكم فيديو هذا باش تشوفوا هاد الصدر. 3D القماش، بلوزة غرازيلا 3D. شوفوا الوردة، يعني ماشي غير في القماش، جاية bombée يعني فوق القماش. موديل شباب بزاف، اللون تاعها doré، تعمر اكيد بالحر، وصدر تاعها chargé. يعني كي نقول لكم صدر chargé chargé، يعني شوفوا مع الاضاءة ما يبانش الفراغات في التعمار. شوفوا ما كانش l'espace، chargé بأتم معنى الكلمة. يعني ماشي كيما تاع المحلات اللي رانا نشوفوهم. يعني رانا نشوف في المحلات يدخلوا بلاستيك ويقولوا حر، الفراغات مع يدفعوا يخدموا جملة صدوره وكاع، يعني خدمة تاع كيما نقولوا تاع سلك. بصح هذه مخدومة، يعني خياطة خدمتها ماشي تاع الورشات، يعني وشابه بزاف اللبس تاعها. راني نحسب فيها 3 ملايين ونص شيرات مع التوصيل، يعني ما تخلصيش التوصيل. والتوصيل راني ندير غير مع كازيتور شد مد. المقاس تاع هاد البلوزة 42 44، وراها يعني راها disponible. اللي راها كيما نقولوا اللي راها intéressée مرحبا بها. وبغيت بين قوسين نجاوب واحد الاخت قالت لي هاد البلايص كيفاش نخدموا. شوفي اختي، هاد كي تبغي تخدمي لاستيك ولا هاد التعقاش اختي كسري بال marteau، يعني ما تقلعوش البلايز اللي فيهم ال perlage، ما تقصوش الخيط وتقلعوا الخاش. كي تقصوا الخيط تقلعوا غادي كلش هذاك التعمار يروح. كسروا بالخيط بال marteau المنطقة اللي تفوت فيها البره، كسروا هرسوا بال marteau فقط. هذه بين قوسين بغيت نقول للاخوات. وبالنسبة لي les plis، دوك ندير لكم فيديو les plis كيفاش تتخدم، كثروا لي غير les j'aime.